مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق كل مشتركيها. النهاردة معانا مجموعة من المواضيع هنتكلم فيها. المستشار أحمد ماهر عبده يثير غضب المسيحيين بعد هذه الأقاويل، وشيء مزعج. مصدر أمني يكشف حقيقة ادعاءات العناصر الهاربة عن وفاة مينا عبد السيد. رد ناري من الكاتبة مرمر إدوارد على ما حدث في حلقة عمرو أديب حول مقتل مينا عبد السيد. مقال آخر بعد اختفائها في ظروف غامضة العثور على جثة الطفلة ساندي. مواضيع كتيرة نتكلم فيها. المستشار أحمد ماهر عبده يثير غضب المسيحيين بعد هذه التغريدة. بيقول أكتر الأشخاص الذين دفعوا عن المستشار أحمد عبده ماهر هم المسيحيين، وطالبوا بعدم حبسه ال5 سنوات بتهمة ازدراء الدين الإسلامي وبعد إلغاء الحكم عليه. ورفض السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي التصديق على حبسه. كتب المستشار أحمد عبده ماهر عبر حسابه الشخصي على مواقع التواصل الاجتماعي تويتر: نحن أهل الإسلام لا يمكن أن ننحدر للقول ما تقول اليهود في سيدنا عيسى وأمه العذراء أبدا، فهم يقولون بأنه ابن زنا، ومع هذا تجد المسيحيون يعاملون اليهود أفضل مما يعاملوننا، ومع ذلك إلا أنهم لا يهتمون بديننا ولا بنبينا. وهذه التغريدة أثارت غضب المسيحيين وعدد كبير، وكانت وجهت الكاتبة فاطمة نعود الشكر للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي من خلال حسابها الشخصي على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك لرفض التصديق على تنفيذ الحكم بحبس المستشار الوطني والمفكر الإسلامي أحمد عبده ماهر، قائلا: الحمد لله، خبر صار. رفض الرئيس المصري المحترم عبد الفتاح السيسي التصديق على تنفيذ الحكم بحبس المستشار الوطني والمفكر الإسلامي أحمد عبده ماهر 5 سنوات بتهمة ازدراء الأديان. وقالت: وتعاد محاكمته من جديد يوم 7 فبراير الحالي، وكلنا أمل في نصرة الله العدل الذي لا يخشى معه كيد الكائدين وظلم الظالمين. شكر الرئيس المثقف عبد الفتاح السيسي. نفخر بك رئيسا لمصر العظمى في الجمهورية الجديدة. ملحوظة لمن يسأل: ما دخل السيد الرئيس بالقضاء؟ لأن الحكم في هذه القضية كان في المحكمة المستعجلة أمن الدولة طوارئ دون استئناف ولا نقض، ويجب تصديق الرئيس على الحكم قبل التنفيذ. مصدر أمني يكشف حقيقة ادعاءات العناصر الهاربة عن وفاة مينا عبد السيد. نفى مصدر أمني صحة ادعاءات بعض العناصر الهاربة بالخارج حول ظروف وفاة المواطن مينا عبد السيد عطية، وأن حقيقة الواقعة تتمثل في سابقة قيام والده بالإبلاغ عن تغيب نجله عن المنزل. وأضاف المصدر أنه يعاني من بعض الاضطرابات النفسية والعصبية وحالات اكتئاب وضعف في الإبصار بسبب ضمور بخلايا المخ منذ ولدتهم. وبتاريخ 29 يناير الماضي عثر أحد العاملين بمحطة الصرف الصحي بحدائق أكتوبر بالجيزة على جثمان المذكور داخل بيارة الصرف الصحي، وقد تعرف أهله عليه وتم اتخاذ الإجراءات القانونية، وتولت النيابة العامة التحقيق. حفل زفاف عريسة السماء. جنازة مينا كانت حفل زفاف عريسة السماء. والدها بكى وسط جموع المعزين. عاوز أعرف الحقيقة مات إزاي؟ فالغموض اكتنف هذه الواقعة. والأب يؤكد: ما عنديش مشكلة إنه يكون وقع في البير غصب عنه، بس لو حد اعتدى عليه أو وقعه دون قصد. عاوز أعرف اللي حصل علشان لا أسأل عنه يوم الدين. مينا الحاصل على بكالوريوس زراعة لم يكن لديه عداوة مع آخرين. والده يصف بأنه كان شبه الملائكة بأعماله. معاه الكتاب المقدس قديم وجديد على طول في شنطته، وله صلوات كثيرة في اليوم. ده بتاع ربنا، ده بتاع السماء.
يدخل أشوف أوضته يبكي زي العيال. والد الشاب العشريني ينتاب إحساس فقدان فلذة الكبد بصوت مبحوح. يدخل يشوف أوضته يبكي زي العيال الصغيرة، مش هقدر أعيش من غيره. بيبوس هدومه حتة حتة. لم يصدق الأب اختفاء ابنه 7 أيام، ثم العثور على جثته متحللة بعد رحلة بحث طويلة ولف على أقسام الشرطة. يتذكر تفصيل المكالمة الأخيرة مع ابنه يوم الاثنين اللي فات. اتصل على الساعة 6:06، كان خارج من عمله بعدما خد أوراقه وأنهى علاقته بالمكان، وقال لي أنا راجع على البيت. ومن ساعتها اختفى لحد ما لقيناه جثة. آخر يوم شغل المينا اختفى وعثر على جثته بعد 7 أيام. مينا وفق والده ساب شغله لأن جسمه كان ضعيف، وهو اشتغل بالمحل يومين وبعدين عربية داست على رجله، فخد أجازة 4 أيام ورجع تاني اشتغل 3 أيام وخد أجازة 11 يوم علشان أعياد المسيحيين، وبعدها قرر ترك العمل باتفاق بينه وبين الإدارة. ومع وجود آثار تشبه الحروق على جسد مينا، والده لم يتهم أحد بعينه بمحضر الشرطة، لكنه في الوقت نفسه عاوز أشوف فيديوهات أو أي حاجة تؤكد إنه وقع غصب عنه، ولو حد عمل فيه كده يتقبض عليه. والد مينا أثناء حديثه للمصري اليوم: لقينا الجثة داخل البير. الكنيسة اللي اعتادت مينا الصلاة بها الناس فيها كانت هتموت عليه. الكنيسة كانت مليانة. والده بيشير إلى ابني ما كانش بيحب الأرض، كنا بنقول عليه إنه بتاع السماء. لذا يعول على مصلحة الطب الشرعي لحسم جدل وجود شبهة جنائية من عدمه. إحنا مش عارفين وشه وجسمه كانوا محروقين كده تعذيب ولا المية حللت الجثة. الأب يطلعنا على فيديوهات كاميرات المراقبة بمكان الواقعة، يشير لقينا الجثة داخل البير عند محطة زويل، وشكله وقع في بيارة وجرفته المياه لحد المكان ده. من كتر اللطم مش قادر مش وشي. بعد العثور على الجثة اتصلت الشرطة على هاتف خال مينا يشرح والد الأخير. اتصلوا بينا من تليفون مينا وعرفنا إنه لما وقع في المية خط الموبايل لم يتلف، وطلعوه وقالوا لينا في الأول علشان لا نتصدم: تعالوا لقينا مينا وافتكرنا إنه عايش، وبصلنا الاسم قالوا الباقي في حياتكم. والد مينا لم تمحو ذاكرته أبدا هذه اللحظة. لطمت على وشي وصرخت بشكل هستيري من كتر اللطم، مش قادر من وشي لحد دلوقتي. لم يتمالك الأب أعصابه بالكاد، وقلبه لم يهدأ للحيرة الذي انتابته. يا عالم ابني ملوش عداوة مع حد، كان عاوز يسلك سلوك الرهبنة، حاسس إنه مختلف عن الناس، ولو عيل صغير غلط فيه كان بيقول له الله يسامحك. الناس كلها بتحلف بيه. كان عندنا أمل إن مينا يرجع تاني. حقيقي أنا مش قادرة. نجوى كامل والدة مينا بتناشد الرئيس عبد الفتاح السيسي: يا سيادة الرئيس، كان عندنا أمل مينا يرجع في حضننا تاني، لكن رجع جثة محترقة عليها آثار تشبه التعذيب، واستلمت ابني والكدمات في عينه وحروق في جسمه. النيابة اتخذت قرار بتشريح الجثمان بمعرفة الطب الشرعي عشان تحدد أسباب الوفاة، وطلبت تحريات أجهزة الأمن لكشف ملابسات الواقعة. حقيقة الموضوع مثير وصعب جدا. رد ناري من الكاتبة مرمر إدوار على ما حدث في الحلقة عمرو أديب حول مقتل مينا. رد ناري. علقت الكاتبة مرمر إدوار على عدم ذكر قضية الشاب القبطي مينا عبد السيد اللي تم العثور عليه مقتولا في البير. أنا مش عارف أنت قلت ليه مقتول، هل أنت حددتي ولا ده كلام؟ في برنامجه الحكاية الذي يذاع على قناة MBC، وقالت من خلال حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: يؤسفني أن عمرو أديب تناول كل المواضيع اللي احنا عارفينها، ولم يذكر الموضوع اللي واجع المصريين سواء مسيحيين أو مسلمين.
وأضافت: وهو قتل مينا عبد السيد يا عمر أو يا عمرو، حس شوية بوجع الأم والأب والناس المتعاطفة وشاركهم حزنهم. بتنزل معارض وإعلانات بدل ما تدين وتشجب الجناه. كنت بفتكر أول شيء بعد فرحة مصر إنك هتتكلم في الموضوع ده. عموما ربنا يعطي صبرا وسلاما لأهله، أمه وأبوه والأسرة كلها. ونحن نثق في كل الثقة في رجال الشرطة بسرعة القبض على الجناه ده إن كان مقتولا. وعدم ذكر قضية مينا في برنامج عمرو أديب أثار غضب المسيحيين بطريقة شديدة. وكانت طالبة الكاتبة مرمر إدوارد من خلال صفحتها الشخصية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بسرعة القبض على الجناه الذين قاموا بقتل الملاك مينا عبد السيد بكل وحشية وأقصى عقوبة لهم. أنا مش معاكي، أنت ليه قررت إن هو اتقتل؟ بتقول مينا الشاب الجميل المؤدب في مقتبل العمر 19 سنة بيعمل عشان يساعد الأسرة في أحد المطاعم، يتعامل بوحشية هكذا، اتقتل واترمى في مصرف مائي أثناء عودته من عمله. بنطالب بسرعة القبض على الجناه وأقصى عقوبة لكي لا يحدث مع أي شخص آخر، ونثق في الأمن والشرطة المصرية. وقالت: بنصلي لوالديه بالصبر وهذا الشهيد في مكان أفضل من أتعاب ووحشية العالم، ولكن حق مينا لازم يرجع. على أي أساس قررت إن مينا اتقتل؟ أنا معرفش. واضح إنها شغالة رئيسة نيابة ولا شغالة محققة. بعد اختفائها في ظروف غامضة العثور على جثة الطفلة ساندي. بعد اختفائها في ظروف غامضة العثور على هذه الجثة، عثرت أجهزة الأمن بالجيزة على جثة الطفلة ساندي إسماعيل مقتولة داخل شوال بمركز الصف في جنوب المحافظة فجر اليوم الخميس، وذلك بعد تغيبها عدة ساعات في ظروف غامضة. تلقى اللواء مدحت فارس مدير مباحث الجيزة اختار من المقدم محمد العشري رئيس مباحث مركز شرطة الصف بورود إشارة من إدارة شرطة النجدة بالعثور على جثة طفلة داخل شوال بالقرب من منزل بقرية الشرفة بنطاق المركز. اللواء عاصم أبو الخير نائب مدير مباحث الجيزة وجه بسرعة انتقال قوة أمنية إلى مكان البلاغ للوقوف على ملابسات الواقعة كاملة وسرعة ضبط مرتكبيها. انتقلت قوة أمنية برئاسة العميد أحمد خلف رئيس قطاع الجنوب والعقيد تامر صالح مفتش مباحث فرقة الشرق إلى محل البلاغ، وتم فرض كردوني أمني بمحيط البلاغ، وتبين أنها الطفلة ساندي ذات ال5 سنوات والمبلغ بغيابها. معاينة العقيد تامر صالح والمقدم محمد العشري بيّنت عدم وجود إصابات زارية بجثة الطفلة أو آثار خنق بالرقبة، وتم نقلها إلى مشرحة زينهم تحت تصرف النيابة العامة والطب الشرعي لتحديد أسباب الوفاة. كلف اللواء علاء فتحي مدير المباحث الجنائية بالجيزة بتشكيل فريق بحث لكشف ملابسات الواقعة. تركزت خطته لفحص كاميرات المراقبة المركبة بمحيط الواقعة ومنزل أسرتها لتحديد خط سيرها وآخر مشاهدة قبل اختفائها، إضافة إلى فحص علاقات والديها لمعرفة وجود عداوات من عدمه. هذا الخبر من جريدة الفجر. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم. أمين. يا رب احفظنا واحفظ هذه البلد من كل المصادمات وكل الإهانات. شكرا لكم، ولا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير. مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. عاجل جدا إعلان سبب وفاة مينا عبد السيد، يعاني اضطرابات نفسية. ماذا قالت؟ نفى مصدر أمني صحة ادعاءات بعض العناصر الإثارية الهاربة بالخارج حول ظروف وفاة المواطن مينا عبد السيد عطية، مؤكدا أن حقيقة الواقعة تتمثل في سابقة قيام والده بالإبلاغ عن تغيبه عن المنزل. وأضاف أنه يعاني من بعض الاضطرابات النفسية والعصبية وحالات اكتئاب وضعف في الأبصار بسبب ضمور بخلايا المخ منذ ولادتهم. وتابع المصدر بتاريخ 29 يناير الماضي عثر أحد العاملين بمحطة الصرف الصحي بحدائق أكتوبر بالجيزة على جثمان المذكورة داخل بيارة الصرف الصحي، وتعرف أهله عليه وتم اتخاذ الإجراءات القانونية، وتولت النيابة العامة التحقيق.
هذا ما هو سمعناه وما نقلناه من جريدة الحق والضلال. وهل هذا إن كان هو الحق أم الضلال؟ الله هو الذي يعرف الحقيقة. ومع كل احترامي، علق الأنبا موسى على وفاة ونياحة الابن البار مينا عبد السيد بأنه في وسط القديسين العظماء. أحبائي وأعزائي، ونظرا لمشاعر أهل هذا الشخص البار أيا كان، إنه شاب مات في رعيان شبابه، فليس علينا أن نتكلم عليه بأي سوء، ولكن ننقل لكم كل ما هو يقال، إننا لا نأتي بشيء. وبالنسبة لماركو جرجس الذي أرسل لنا بأنه هو موجود، ولكن نحن لا نثير الإشاعات، ولكن نأتي بمقالات مكتوبة في جريدات منشورة على المواقع، إن كانت مواقع حقيقية أو مواقع وهمية. أنا لا أؤتي بشيء من أفكاري، ولا أؤتي بأشياء من عقلي، بل كلها مقالات مكتوبة وهي موجودة على السوشيال ميديا وعلى المواقع. وإن كانت هناك أو أخبار غير حقيقية فأنا أتأسف على كل ما يحدث، ولكن كما قلت إن هذه الأخبار وهي منقولة على السوشيال ميديا سواء أو مواقع. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأتمنى الخير لكم دائما بكل سلام وبكل الحب. واليوم نشرت لكم من داخل الموقع حتى تتأكدوا أني لا أأتي من دماغي ولا من عقلي. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم. آمين.